Bonjour, bonsoir azul fellawen, السلام عليكم. Donc comme d'habitude, ça fait très longtemps, donc ما درناش les vidéos. Mais rien n'empêche, des fois هكذا نشوف اليوتيوب ولا j'entends هكذا quelques minutes. Donc surtout les gens qui font des lives. Donc si j'ai le temps, donc j'observe un peu, j'écoute un peu. Donc peut-être ندير حاجة ونسمع. Donc mais des fois هكذا je fais un commentaire. Donc كي تكون حاجة vraiment ما تعجبنيش ولا راهم يغلطوا في الغاشي، donc انايا je vais intervenir par un commentaire. Donc mais ces derniers temps, donc نهضروا على la situation en Algérie toujours, donc il y a une situation dans le monde entier, le virus, le pétrole, donc كاين بزاف حوايج. Mais ce qui concerne l'Algérie, toujours le Hirak après une année, donc après une année, donc الغاشي راه يتنقص، mais les slogans sont les mêmes, des fois يديروا هذا التصعيد et tout. Mais الواحد لازم يسأل سؤال، لأن هما قبل هكذاك la journée هذيك قبل ال vote ولا 2 jours avant le vote, vraiment ils étaient très actifs pour empêcher les élections. Donc et pourtant هما يقولوا لك اما يهضروا لك dans le côté هذا la démocratie، كل واحد عنده les libertés d'expression et tout, mais هما c'est une petite minorité اللي راهم يقول لك هما اللي qui dirigent le حراك. Donc يروحوا يحبسوا العجايز، يحبسوا les gens pour ne pas voter. Vraiment ثما اللي j'étais un peu concerné. Donc نشوف هكذا des gens qui appellent à la démocratie, la liberté d'expression, دولة القانون et tout, mais هما واش يديروا؟ يروحوا يحبسوا des gens، يشدوهم des photos des filles هكذا، des femmes et tout، يحطوهم sur les Facebook, les YouTube et tout. Donc الغاشي يشوفوهم من بعد ي balance هكذا الهضره بزاف القبيحه. ثم اللي شفت باللي الحراك هذا ما عندوش un avenir. كي بدا les deux, les trois week-ends كان vraiment très bien, y a des choses, des résultats. Donc لو كان الناس vraiment شدت في هذيك ومن بعد il s'est organisé pour avancer, donc pour demander d'autres acquis, mais bien organisé dans les wilayas, dans les villages et tout, à l'étranger. Mais maintenant, تشوف ناس خمسة تاع العباد يخرجوا في العاصمة وبعد يروحوا هادوك يروحوا لبلاصة واحدة أخرى يديروا هكذا normal. من داخل هذاك الحراك، داخل الحراك هذاك، maintenant نقولوا عندنا un président، فوتيت ولا ما فوتيتش عليه، il faut saisir l'occasion هذيك, faut saisir l'occasion هذيك pour avoir d'autres droits, pour avoir d'autres, je sais pas, pour avoir d'autres acquis. نتوما الان دايما تخرج les plaques, les pancartes, des fois du n'importe quoi، ومن بعد يقول لك هذا ال pouvoir لازم يروح منا منا. واش يروح؟ ما يروحش ال pouvoir هذا. انت لازم تكون préparé. Les démocrates, les soi-disant démocrates، واش راهم يديروا؟ واش راهم يديروا؟ راهم يستعملوا في la foule هذيك، la masse هذيك اللي ما على بالهاش واش دير، pour des intérêts bien personnels, OK. Donc تاخذ هذا الحراك هذا، la composition تاع الحراك، الناس تقول لك لا علماني لا اسلامي. Non, faut voir les pancartes et les banderoles، ثم تشوف باللي الناس اللي راهم derrière les rideaux, c'est des gens bien organisés, c'est des manipulateurs. Soit هادوك الناس اللي راهم في الشارع على بالهم ولا ما على بالهمش, OK. Ce qui m'a fait vraiment, يعني j'étais choqué كي نشوف الناس depuis 2011 يديروا des vidéos comme quoi c'est des démocrates, comme quoi c'est des gens qui aiment la patrie et tout, c'est des vrais patriotes, mais maintenant c'est des gens qui donnent l'espace تاعهم. à des gens, soit qui sont à l'extérieur, soit qui sont à l'intérieur, mais c'est des gens qui sont, يعني, ils ont des idées radicales des deux côtés. Parce que impossible غدوه هما واش يديروا؟ يقول لك هيا نطيحوا هذا ال pouvoir وبعد من بعد نشوفوا واش نديروا. ما تقدرش، ما تقدرش. لازم il faut avoir des bases نتاع، il faut s'organiser outside، يعني خارج السلطه. Il faut s'organiser، يكون عندك un soi-disant gouvernement, un soi-disant كيما نقولوا structure باش تعوض بها le gouvernement actuel، ولا tu proposes، قول لهم هيا voilà حنا واش عندنا. ما تقولوش يروحوا كاع، يروحوا كاع، يروحوا كاع، من بعد انت ما عندكش. كيما الناس اللي راهي تهضر الان، كي يروحوا من بعد نشوفوا. هذيك يعني غلطه vraiment. الناس اللي راهم يقول كي يروح ال gouvernement هذا ومن بعد نشوفوا، يعني تعبان، الحاله تعبانه. Donc نشوفوا، ناخذ هذا الحراك هذا مثلا، وين تلقى مثلا le RCD, le FFS, le MAK, l'URK, le FIS, des gens تاع les anciens harkis، ومن بعد هادو les démocrates، المواطنة، بوشاشي، زبيدي عسول et tout، ومن بعد تلقى des gens تاع l'UDS مثلا، طابو et tout. كل واحد ي balancer les idées تاعو، mais باش يجتمعوا كاع يخلقوا واحد يقول لك هذا هو اللي représente ال mouvement هذا، ولا un groupe، ولا chaque fois يشونجيو. كيما هضرت ça fait très très longtemps، لو كان مثلا يديروا la rotation، parce que علاه ما تكونش مثلا هذا le représentant هذا يشريوه؟ OK, donc il faut faire la rotation avec une plateforme. La plateforme هذيك il faut qu'elle soit logique. كيما تسقسي، ما تقولش انت في الحراك تاعك moi je veux le président هذا يطير، يقول لك لا لا، انت اللي طير، فهمتني؟ Donc نشوفوا رشاد مثلا، vraiment c'est des gens qui activent chaque jour, chaque jour. Donc تلقاهم يديروا trois vidéos, les lives et tout. C'est des gens qui activent vraiment sur les plateaux هادو تاع les réseaux sociaux, les vidéos, les chaînes de télévision. C'est que la question qui se pose vraiment, c'est كيفاه هما وصلوا وين قنعوا les démocrates هذا؟ Parce que علاه كي نوليو شويه اللور، l'erreur c'est l'État هذاك اللي كانت في هذاك الحين، اللي ما عطاتش l'espace pour les républicains, pour les démocrates, pour s'exprimer. La télévision, les journaux, تعطيهم les partis par exemple et tout. Donc يكون عندهم الحرية يهدر، au lieu الآن يروحوا في حجر الإسلاميين، ياخذوا معاهم des photos et tout, des gens qui sont des ennemis تاع l'Algérie، يروحوا يشدوا معاهم des vidéos. علاه؟ Parce que c'est l'espace، عطاو لهم l'espace هذا. واحد كيما طابو الان مثلا راهو en justice والناس ما على بالهاش علاه. يقول لك مثلا علاه vraiment خرج الحراك منه؟ Non، كي خرج هذاك ال verdict من بعد يهضروا واش دار، mais طابو اللي كان vraiment vrai démocrate ولا il véhicule les idées تاع les islamistes. Parce que علاه؟ Parce que les démocrates هادو ما عندهمش le nombre, donc il faut utiliser هادو les islamistes باش يدخلوا لل mouvement ولا يولي représentant ولا يولي président ولا، OK، على ظهورهم. هما واش يديروا هادوك les islamistes؟ Sont pas bêtes، هما ما راهمش اغبياء. اما يطبعوا في هادو les démocrates, les femmes، زبيدي عسول، des gens qui sont financés par l'étranger. واحد كيما بوشاشي عنده une organisation تاخذ des financements، parce que شوف منين جاو les financements هادوك، c'est des gens, c'est des sionistes, tu veux ou pas. باين باين، عندهم هو les membres fondateurs تاع les organisations هادوك. اللي يقدموا كاع الدراهم هما c'est des sionistes، sans savoir هذيك la propagande باللي رانا ضد اليهود ولا لا. لا، عندنا يهود même في l'Algérie، ما راهمش برك يبانو. Nous sommes contre هذيك la politique اللي راهي تغذي des gens qui sont des ennemis de l'Algérie, des harkis, des gens qui n'ont pas leur place dans la politique algérienne, qui sont maintenant, qui se baladent en France ولا راهم في l'Angleterre avec راهم عايشين comme réfugiés. Donc هما لاجئين ياخذوا ال social، ما راه يدير والو، يقعد في الدار وي balancer des accusations contre l'armée algérienne. الواحد يولي للور، OK، باش يكون هذا عندك البغض هذا على الدولة تاعك، باش يكون عندك البغض هذا تاعك لازم يكون دارت لك حاجة هكذا. لو كان مثلا كاع les Algériens، لان كاع اللي خرجوا من l'Algérie عندهم، كيما نقولوا، عندهم حاجة هكذا ضد الجزائر، لان ما داروش الخير فيهم. OK، واحد étudiant يقرا مسكين ما عطاولوش الخدمه، يروح يعطيها l'étranger. OK، au lieu هو يكون في بلادو، donc se développe، يدير الشركة تاعو، يكون عنده منزل، يكون عنده زوجه، طوموبيل et tout. نفس الشيء انا كنت jeune ثم l'Algérie هادي ما يعني elle a détruit ma، كما نقولوا، la vie تاعي، détruit la vie تاعي، les études et tout، ما عطات لي والو، mais ما عنديش هذا الحقد envers l'État algérien. واش صرا صرا، mais maintenant يشوف القدام. علاه مثلا واش صرانا حنايا en tant que jeunes، لازم الان les étudiants يروحوا يديروا، كيما نقولوا، نفس الغلطه. علاه؟ Parce que هادو الناس هادو اللي راهم يقولوا خرج comme étudiant ولا élève ولا des gens تاع primaire يخرجوا contre ال pouvoir، ما على بالو بوالو. OK، مازال الحليب في ضروسو، يخرج يقول لك contre ال pouvoir، يروح له كاع et tout. Au lieu لازم نورغانيزيو، il faut s'organiser هادو les démocrates et tout pour sauver l'éducation nationale, pour sauver l'éducation au niveau تاع le lycée. Il faut الواحد un politicien كي يقول لك يحرض على les étudiants يخرجوا للشارع، ça fait c'est pas un vrai politicien. ما يشوفش l'intérêt تاع l'État، l'intérêt تاع les étudiants تاعنا. Normalement يقول لهم ابقاو في les chaises تاعكم، il faut finir le cursus هذا، كيما نقول on time، يعني في الوقت، ومن بعد اروح دير السياسه. لازم انت لازم تقرا، هذا انت طبيب لازم تروح دير طبيب، هذا انت avocat روح دير avocat. لو كان كل واحد او يدير شغله ما نوصلوش لهذه المشاكل. علاه vous avez des syndicats؟ مثلا l'école عندهم des syndicats، lycée عندهم des syndicats. مثلا رانا في l'Algérie على بالنا واش كاين ثما، كلش مخصوص. النقص هذاك شكون يجيب لك الحقوق تاعك؟ C'est les syndicats. اذا النقابات هذيك ما عجبتكش بدل هادوك. ما لازمش انت تشد حياة les étudiants، حياة الاطفال، ما يتعلموا والو، راهم في الشارع. ومن بعد هذه تبدا من المنزل، من الاسره. OK، تبدا من الاسره. الا انت ما ربيتش ولادك يعني الزبل. شوف شوف الشوارع في l'Algérie. ما تكونش دائما هي الدولة الدولة الدوله. هذو الناس اللي راهم يجيو يبعثوا لكم مثلا des vidéos sur des écoles ولا des hôpitaux تاع la Suisse ولا des universités في aux États-Unis ولا في كندا ولا في l'Angleterre، راهم يكذبوا عليكم، راهم يكذبوا عليكم. علاه؟ هذيك la Suisse قبل ما تولي هكذاك. OK، مثلا هذه c'est une réponse. سميتو هذاك عبد الغاني، هذاك المهدي عبد الغاني ولا réponse تاعو هذه، راح جاب تصاور تاع المستشفى ولا تصاور تاع l'université في la Suisse. ها واش نقول له هذاك اللي d'abord la Suisse كلها منين راهي تدي دراهم؟ منين راهي تدي؟ ياك انتم ما تقولوا les dictateurs، les criminels، les terroristes، وين ما يحطوا دراهمهم؟ Ils déposent leur argent au niveau des banques suisses. لو كان vraiment la Suisse هذه اللي راك تقول فيها c'est يشوفوا l'intérêt des nations africaines ولا des nations هكذيك sous-développées، يرجعوا لنا دراهم تاعنا خويا. هذه وحده. هذوك كاع الرؤساء ولا les ministres اللي عندهم les comptes ثما، la Suisse ما تعطيلكش un compte. انت مثلا tu es un terroriste ولا سرقت ولا نهبت الدوله، تروح ثم تحط un compte avec code، ما يعرفوكش ما تعرفهم. Donc عندك des codes، حطيت دراهم ثم، جبتهم وقتها حبيت، ما على بالي شكون انت. على هذا بزاف les terroristes، بزاف les criminels، la drogue et tout، عندهم des comptes en Suisse parce que l'État تاعهم il favorise tout ça et c'est légal. Donc المستشفى هذيك اللي رحت عنده مبني من هذوك l'argent. هكذا وحده. ثانيا، راك توري l'université en Suisse ولا en Angleterre، معليش، كاين الناس راهم يوريو les universités كيف عايشين في aux États-Unis et tout. انا درت l'université في aux États-Unis، mais باش تخلص l'université هذاك لازم تخدمها حاره، فهمتني؟ Donc كي تروح للمستشفى هذيك يعطيوك une facture تاع 30,000 دولار، ثم تشوف شحال. Donc الناس اللي راهي تقارن الان الاوضاع بالجزائر ولا avec des hôpitaux ولا avec des universités في l'étranger، هادو كانوا يغلطوكم. C'est des gens qui veulent enflammer la situation، enflammer la rue. هذا ما كان. هما ولادهم راهم في l'étranger. جيبوا ولادك يديروا la marche في العاصمه، ثم نقول باللي راك تحب الجزائر هكذا. Donc maintenant لو كان تشوف كاع les hôpitaux هذوك، لو كان تشوف كاع les universités هذوك، عندهم des actions. شكون موراهم؟ L'éducation ولا l'université ولا l'hôpital ولا une compagnie aérienne، علاه راهي تقدم les services كيما هادو؟ Parce que عندهم des actionnaires. انت مثلا واحد لو كان vraiment انت تحب الدوله تاعك، راك تخدم في l'Angleterre، تشري des actions مثلا في Air Algérie، ومن بعد كل واحد يشري des actions، des actions، des actions، كي يكون دراهم انت تخلقوا ce qu'on appelle board، OK، board of directors. واش يديروا هذوك؟ نتوما اللي تجيريو la compagnie هذيك indirectement، parce que دراهمك، كي يكون دراهمك انت تروح في la compagnie aérienne هذيك ما تخسرهاش وتهضر عليها حاجه مليحه. هاي لك كيفاه الناس راهي تبني الدول تاعها. L'hôpital هذيك لو كان تشري فيه les actions، ومن بعد الناس اللي تروح ثم تخلص، والطبيب هذاك اللي يكون ثم ياخذ bien. انت ما تحرضش على la destruction هذاك les biens هذوك، toujours دير une publicité ليهم، تقول لا يا l'hôpital هذا مليح، même si ماشي مليح. علاه؟ Parce que شريت des actions في l'hôpital هذا و c'est un projet pour le futur باش نبنيو un hôpital يعني في العالم، كبير في العالم، باش نديرو un hôpital. كاع هذو الناس اللي يقول لك نحبوا الدوله تاعنا ولا يحبوا بغاو pour que l'État algérien soit prospère، اي ديروا hôpital كاع الناس تشترك فيه. C'est un investissement، ماشي تعطي دراهم ما يوليوش، non، c'est un investissement. ومن بعد يجوك des étrangers l'hôpital هذاك، bien sûr avec des docteurs algériens، avec tu auras double، كيما نقولوا double، يعني deux blocs، un bloc qui soigne les Algériens et un bloc qui soigne les étrangers، parce que تكون رخيصه par rapport aux États-Unis، par rapport à l'Afrique، par rapport à l'Europe، تكون moins chère. Les prestations algériennes يكونوا moins chères. Donc كي دير هكذا، هاوليك كيفاه développer الدولة تاعك، les trottoirs، من بعد يجيو الماء، تجي l'électricité، هاوليك كيفاه les investissements. Parce que هادو كاع اللي راهم يهضروا في اليوتيوب ولا في فيسبوك، حتى واحد ما يقدم لك حل، y a pas de solution. كاع نعرفو الواحد، قلت لك 5 سنين في عمره يروح للمدرسة هو على بالو بلي problèmes algériens ام عايشينهم. OK، كيفاه donc le transport هذوك تاع les élèves للمدرسة، كاين حلول كثيرة، mais pour كيما نقولوا pour exécuter هاد les plans هادوك، ما تقدرش انت ديرهم في l'anarchie. لازم يكون السلام والامان في البلاد، la sécurité et tout، pour entamer une période باش تنتقل الى هذه la période وين تبني الدولة تاعك. ما تقدرش تبني الدولة تاعك بالضجيج. Des gens maintenant انا نعرفهم في اليوتيوب ولاو يعطيو la parole que c'est des perturbateurs، ما عندهمش aucun projet. Donc واش عندهم؟ عندهم la destruction، لازم le chaos en Algérie. علاه ما وصلوش للغرض تاعهم؟ انا نعرفهم، j'ai fait des commentaires. انا vraiment ça me choque كي تشوف واحد عنده مده وهو يهضر sur la construction، بعد الان la critique، la critique، la critique، يعطي un espace 4 سوايع تاع ال live pour des gens sur la critique. حتى واحد ما proposa une solution، يقول لك هيا نديرو هكذا، نديرو هكذا، نديرو هكذا. La compagnie aérienne par exemple، نشريو des actions فيها، نبنيو un hôtel، نبنيو مثلا le plus grand aéroport du monde، le plus grand hôpital du monde. ما نشوفش الدولة هذا c'est des Algériens وتشري فيه des actions، تعطي فيه des actions، دراهم هذو كاع اللي تعطيهم تشري فيهم un pourcentage. L'hôpital هذا كاع يكون عندك un pourcentage فيه، الواحد كل واحد شحال عطى. من بعد les prestations هذه، كي تخلص الخدامه، l'électricité، tout là، OK، après راس المال كاع les bénéfices هذاك هايليك. من بعد الا بغيت تحط ال bénéfice تاعك باش تشري beaucoup d'actions ولا تاخذو direct يروح لل compte تاعك. ومن بعد انايا comme j'ai fait un commentaire على la dernière fois، الناس هادو اللي تخرج للحراك لازم يرفدوا les pancartes، شحال من الناس اللي يخلصوا les impôts، شحال الناس اللي عندهم des comptes bancaires. كلش في en Algérie بال cash، كلش en espèces. ومن بعد يقول لك في الامريكان تخلصوا les impôts. انت في الامريكا تخلص les impôts ولا يديوك للحبس. لما تخلص les impôts يديوك للحبس. كاع الناس تخلص les impôts، il y a une limite، الا توصل la limite هذيك ما يرجعلكش دراهم، ولا ما وصلش يرجعوك دراهم، و ça dépend. Donc il y a des secteurs وين ما يرجعولكش دراهم، مثلا ولا عندك دراري ولا ما عندكش، الا عندك مرأة ولا ما عندكش، célibataire ولا كل، il y a des cas par cas، mais tout le monde paye les taxes. الا راك في الفقير كيما كاين 48,000 pauvres aux États-Unis، هذوك ما يخلصوش كاع les taxes. Donc l'Algérie كاع الناس راهم سراقين، ما يخلصش، mais déclarent pas les factures. عندهم 900,000 registres de commerce. هادو الناس اللي راهم في العاصمه، لازم نقولوا الحقيقه، الناس اللي راهي في العاصمه، des gens qui circulent هكذا في الطريق، يولي للدار، على بالك هو ياخذ 6 ملايين في الشهر، 6 ملايين في الشهر. علاه؟ Parce que عنده un compte، عنده un registre commerce على اسمه، داروا واحد اخر، parce que la consommation en Algérie راهي تمشي وما تحبش. نتوما ما على بالكمش مساكن، يعني تلقى مثلا يقولوا لك كاين 100,000 personnes dans une marche. 100,000 personnes هذيك شكون؟ شكون؟ Des gens مخالصين تاع، مثلا نقول لك واحد اللي كان député واللي راه مثلا نقولوا واحد اللي كان ministre او ياخذ الدراهم تاعو هيدا، هذا تاع ال RCD يدير la marche تما، ياخذ 40 millions par mois من الدولة. هذاك بغا الدولة هذيك تروح او ياخذ 40 millions هكذا. نزيدو des gens تاع الماك، la majorité تاعهم في l'étranger. راهم يحاربوا عليكم. واش ثاني؟ طابو او ياخذ 40 millions par mois. زبيدة السوري تاخذ la retraite تاعها comme juge، وراهي دير الان الحقوق et tout. ما يغلطوكمش، des gens راهم ياخذوا دراهم، des gens تاع الفيس او عندهم des business، عنده المحل، عنده ال fourgon، عنده de l'argent. كي جات هذاك التعويض pendant la décennie noire خذا un quota، donc هو كيما راحة البال، عنده راحة البال. واش راه يحوس؟ يحوس على l'intégration politique. الناس اللي ما تفهمش، ماشي راك تجري على الكاش تاعك. شوف à côté هكذا، gauche droite، قول هذا الانسان اللي راه يجري معايا، est-ce que vraiment رانا متضررين كيما هو؟ La souffrance، est-ce que vraiment عندنا la même souffrance ولا لا؟ لا لا لا، تلقى له واحد ويحرض فيك، هو ابن حركي، عنده كلش تاعو في سميتو في l'étranger. علاه؟ C'est la destruction تاع le système, voilà, parce que il y a une vengeance، il y a des gens، ils veulent une vengeance quel que soit le prix، parce que هادوك ما راهمش يجريو على pour un poste ولا باش يخلص 3 millions ولا. Certes، il y a les enseignants، les docteurs et tout. Les docteurs قال لك حنايا باو يجريو في طريق باش ما يروحوش للصحراء، باش ما يروحوش dans des zones هكذاك urbaines، باش ما يخدموش le service national et tout. تقرا 7 سنين باطل. اروح تقرا هنا في les États-Unis، تشوف شحال يسوى طبيب. ايه، رانا نهضروا واقعيا. الناس اللي راهي نشوف des docteurs d'État خرجوا avec des bourses algériennes، ام يديروا sur Facebook تحريض تحريض تحريض. هو 40 سنه في الامريكان، 30 ans en Suisse، او يقري في dans une université suisse. على هذا l'université algérienne ما عندهاش ال rating، ما عندهاش le grade هذاك، le rank هذاك راهي 3000، OK، les 100، les 500، نقولوا 500 premières universités du monde، la majorité c'est des Algériens، c'est des، نقولوا كاين تاع الهند تاع، parce que راني نهضر على l'Algérie. 20,000 bourses d'études جات الماريكان، حتى واحد ما ولا، ما بغاوش يوليو. ها نقولوا سراقين، اه مش سراقين، سرقوا الدراهم تاعنا. هايليك، donc l'État à ce moment شافوا باللي الناس راهي تخرج avec des bourses d'études، ما ولاتش البلاد. هيا نبعث وليدي، نبعث وليد اختي، نبعث هكذا، ما يعطيها ليش ليا. انا كنت انا normalement نروح avec une bourse d'études، نحاوها. OK، donc كي نشوفوا هذو ثم يغيرك الحال. واحد كيما دهينه nucléaire، قرا دهينه، يروح les États-Unis، maintenant qui est en Suisse، او يحرض على dans une organisation terroriste. هو normalement يجي للبلاد يقري dans une université، يخرج لنا des ingénieurs، ام يحرض les mêmes étudiants، يحرضهم باش ياتاكيو le gouvernement. هذا شكون اللي عطالو la base؟ La base عطاتها له الدوله الجزائريه. Même هادو les fils شهيد ولا اللي خرج واحد ودا des bénéfices ومن بعد الان يسكت، normal. كاين des gens داو ال bénéfice وقراو et tout، ils critiquent maintenant la situation en Algérie. Bien sûr, انتوما كاع vous avez participé au pourrissement de la situation en Algérie, soit politique, soit économique. عباس عروة راهو Suisse، هذا مخيوبة، هذا كاع قراو avec l'argent تاع l'Algérie، والان راهم en Suisse. Au lieu de créer مثلا une association algérienne تاع ال développement ولا تاع nucléaire ولا باش يقراو des étudiants، كي تروح en tant qu'étudiant تروح لفرنسا ما تلقاش روحك، تروح dans des organisations comme ça. لا لا، داروا une organisation تاع الدين وتاع ال terrorisme، يحرضوا الشعب الجزائري باش يقتل les policiers ويقتل خوه. عايلك وين وصلنا، عايلك وين وصلنا. واحد كيما بومالا ولا بوشاشي يقرا كاع ب l'argent algérien. ومن بعد الان يخرج للشارع يقول لك لا، les étudiants لازم يخرجوا. لا، الواحد اللي forcer les étudiants يخرجوا، هذا كرميه من الطريق. Il faut jamais accepter des gens pareils. لأن صرات، j'ai perdu 3 ans، donc 3 années j'ai perdu à cause de تاع الشكوبي هذا. Donc pourquoi les gens maintenant n'apprennent pas les leçons اللي حنا؟ C'est des erreurs، درنا des erreurs. الناس الان شدوا كاع، كيما قلت لكم، شدوا عندهم des مثلا des gens تاع الماك، il y a 6000 personnes راهم ياخذوا، 6000 personnes راهم ياخذوا une pension من الدولة الجزائرية. هذوك les 126 اللي ماتوا، la majorité كاع خذاو دراهم من الدولة. Donc انت ما لازمش تغلط الشعب، ما لازمش تغلط الشعب. وين راحوا دراهم الجزائر؟ اي لك وين راحوا الدراهم الجزائر؟ Des ministres à la retraite، des députés، أم يشدو دراهم. بعد هو الآن واحد مثل بن بيتو وش داها ويدير des vidéos كيما هذوك. أروح تخدم بلادك، إلا ما بغيتش يمشي. الناس طالب مثلا باش يولي علي بالحاج، ما يوليش. Il a participé à un événement، مع السلامة. Il y a une nouvelle génération maintenant. هذو تاع رشاد زيطوط دهينة، c'est la fourrière. Il y a une nouvelle génération، لازم يعطيونا la chance. الان كاين بزاف بزاف الناس اللي بغات تبني البلاد، هما اللي يبنيو البلاد الان. ما تعطينيش des conseils parce que vous avez 30 ans، c'est la faillite. خسرتو كاع المعارك كاع. Donc باش تهضرني الان تعطيني des conseils، تقول لي هكذا، انا نعطيك des conseils مثلا sur les bêtises، ما نعطيكش des conseils نقول لك واش دير. نقول لك هاي لك الناس هذو كاينين en 1994 قالوا لنا ما تقراوش، ما تقراوش، نجيبوا لكم الحق، نجيبوا لكم هذه، نجيبوا لكم هذه. ما رحناش نقراو. Après ال retard، هما ولادهم راحوا لفرنسا، راحوا لتونس باش يديروا des études. حنايا بلوكاو كاع l'institution algérienne. نفس الشيء الان. شكون هو يحرض عليكم؟ Des gens pareils de l'étranger. قلقوا normalement هذا اليوتيوب ولا الفيسبوك ما جابكمش، هذا حاجه مليحه. Faut s'organiser en Algérie. غير l'Algérien اللي راه في العايش في l'Algérie، وهذاك اللي ما ياخذش الان، ما عندوش اي bénéfice، يعني ما عندوش اي شيء من الدوله، المضطر الان. انا قلت لكم بالواحد، c'est des milliers، des milliers عندهم. انا قلت لك كاين 6000 jeunes، 6000 داروا des كيما نقولوا des fausses registres de commerce على اسمهم، مازال ما خلصوش les impôts، 6000. Donc لان انت تروح يدي واحد يدي لك كاع les papiers، يروح يدير une compagnie على اسمك، يعطيك 6 ملايين في الشهر، هو ي importer des bateaux. لان la consommation algérienne، l'Algérie ما تحبش، même si انت راك في ديدوش مراد ولا عبان رمضان ولا راك تجري، هذاك الانسان اللي راه معاك soit c'est un ex-terroriste ولا repenti كي جا او دا دراهم، دا ال fourgon، دا l'appartement هذاك، ولا واحد اللي avec les événements هذوك تاع les événements berbères او ياخذ une pension، soit c'est un ex-député ولا c'est un ex وزير عنده مصاري ولا دار les affaires او عنده شركه راهي تخدم عليه. والناس اللي ما راهيش تعرف هذه، c'est une réponse اخونا محمود اللي كيما نقول كاين des invités، y a des invités qui viennent sur ال plateau تاعو يهضروا، يقول لك لازم الحراك هذا تصعيد تصعيد. واش التصعيد؟ شكون ما قالكش بلي الحراك هذا، العصابه اللي راهي في السجن بغات تخرج؟ مثلا راهي تستعمل الحراك هذا باش تخرج. Vous allez forcer le gouvernement هذاك يطلق كاع الناس اللي راهي في الحبس، اي العفو الشامل. Au lieu نسترجعوا هذوك الملايير اللي داو، اي العفو الشامل، روح خرج، روح l'étranger ولا روح وين حبيت، ما كاش politique، ما تجيش دير البلبله. يمشي 50%، 50% من الحراك هذا، 50% بقايا العصابة هذوك اللي ما بغاوش الحكومة هذه تنستالي، ما بغاش هذا ال président هذه اللي ينستالي. واش بغيتو؟ راهم داخل. Donc vous allez forcer هاد الحكومة هذه، كاع اللي راه في السجن عصابة ولا دخل dans le mouvement هذا تاع الحراك يخرجوه، هاي بسلامه، à condition، بشرط واحد، ما تزيدش دير سياسه، ما كاش البلبله. و donc le problème, c'est que l'argent هذوك داوه، parce que si c'était moi نسترجع الاموال، هي مع السلامه. علاه نديك للحبس تزيد لي غير المصاريف في الحبس؟ ماشي نسمح له، بصح الان الاونة هذه تفورسينا باش نديرو هكذا، باش تتفاوض مع كل الجهات، obligé. باش انت توصل للسلام لازم تتفاوض مع كاع الطبقات، نهضروا مع كلش. كاين des chrétiens ما عندهمش الحق في l'Algérie، ام يوتيليزيو هذا الحراك ثاني. علاه؟ Parce que ils sont contre un gouvernement اللي كيما نقولوا l'oppression جات من عندهم. ما تقدرش انت، واحد chrétien en Algérie ما يقدرش يصلي، واحد مثلا يهودي ما يقول لكش، يقول لك انا يهودي. واحد اللي ما يامنش ما يقدرش يقول لك. Et pourtant كاع نقول لك 98% كاع مسلمين. لا لا، هذا ماشي حقيقه، impossible، لان la consommation تاع l'alcool en Algérie، les bars، les cabarets، les bordels، كاع في l'Algérie كاينه. نشوفوا les enfants اللي جات، الاولاد هادو غير شرعيين، تزايد chaque année. تقول لي انت يا بلد مسلم، سرقه داخل الجماعه، ما يسرقوا، les kidnappings تاع les enfants، اما يخسروا الدراري. الجامع normalement قبل ما نوصلوا للاسره، قبل ما نوصلوا للمدرسه، قبل ما نوصلوا للدوله، normalement المساجد هادو اللي عندنا ils vont organiser la société. ما رانا شايفين والو. المسجد normalement يخرج من المسجد يسرقك، تخرج من المسجد تلقى الزبل في الارض. هذه c'est une société musulmane؟ Non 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 non. ومن بعد يخرج لك يقول لك يا بقندور، يقول لك انا مسلم، يعرف مثلا ابن تيمية ولا يعرف هكذا ثلاثة تاع الايات، يقول لك انا مسلم. لا لا، المسلم يبدا من الدار، المسلم يبدا ال comportement تاعك مع الناس، مع ال gouvernement، مع الجار، مع ال commerce، مع la banque، مع الخضرة كاع اللي راهي تمشي في البلاد، elle circule en espèces، les taxieurs كاع يسيركوليو en espèces، les maçons، البنيان et tout يسيركولي en espèces. لو كان نحطو كاع دراهم هادو، parce que va arriver le jour وين نبدلو la monnaie، donc لو كان كاع هادو يدخلوا دراهمهم les banques، au moins ils circulent، يكون عندهم الفايدة الدوله. La question هذاك قال لي les impôts، les impôts. Non، على بالي كي ندير un commentaire sur YouTube ولا فيسبوك، على بالي وعلى هدرتو، OK، على بالي الناس ما راهي تخلص والو. Donc le jour وين كل واحد يدير الخدمة تاعو، le policier يدير الخدمة تاعو، l'avocat يدير الخدمة تاعو، les juges يخدم الخدمة تاعو. Donc شوفوا الناس d'abord avant تشوف l'État، قبل ما تشوف l'État. Les étudiants هادو كاع يوليو القرايه، يديروا القراية تاعهم، يقراو، يديروا les inventions، ما يكسروش الطابله، ما يكسروش الحيط، ما يضربوش l'enseignant. وين نوصلوا لهذا، وين كاع la situation stable، كاع la société تاعنا éduquée، civilisée، ثما. نقولوا راهم يقارنوا مثلا la Suède، يقارنوا les États-Unis. Les États-Unis لو كان ما يضربوكش ب procès، ما تروحش للسجن، ما تروحش la police، ما توليش انسان منظم. حكمونا كاع بالهادو، تزغد يعطيك procès. ماشي الخوف اللي رانا خايفين. ما تخدمش مثلا، تروح تخدم انت المظاهرة، تنحى من la paie تاعك. دوك انت تلقى 20 مليون في الجزائر ما راهمش خدامين، يخرجوا الصباح ولا يخرجوا العشية، يقول لك ما نخلصوش تريسيتي. تريسيتي هذيك باطل اللي راهي تجيك. ومن بعد يقول لك الحليب، الحليب، الحليب هذاك اللي subventionné. لو كان نوليو vraiment نديرو la loi اللي راه يقول لك دولة القانون، الحليب هذاك اللي راك تشريه يولي 20,000. le gaz هذاك اللي راك ت consommer ما تقدرش ت consommer parce que غالي. L'électricité هذيك اللي راك تجيك راهي subventionnée، الخبز اللي راه يجيك اللي subventionné. Le problème en Algérie, c'est qu'on subventionne tout. Le richard ياخذ le même prix, le pauvre ياخذ le même prix. Au lieu مثلا on va créer un système كما في الامريكان وين كاين des cartes pour les pauvres. هذوك يروح مثلا هذيك la carte تعطيني la différence هذاك مثلا، فهمني؟ اللي انت تروح تشري الماكله ولا حاجه qui n'existe pas ولا elle est subventionnée، انت تلقاها هذاك subventionné pour هذيك la catégorie. بصح انا كي نشريها مثلا نشريها avec le même prix. لو كان ندير هكذا في البلاد، هذاك اللي ياخذ 6 ملايين في الشهر يروح يشري حاجه normale، وهذاك اللي ياخذ 18,000 دينار، l'État va aider هذاك اللي راه ما عندوش 18,000 دينار. اللي عنده 18,000 دينار، c'est le seuil هذاك، le SMIG. ومن بعد l'État, il va subventionner اللي ما يقدرش هذاك الانسان يشريه، au lieu de subventionner 48 millions، 40 millions de citoyens, on va subventionner الناس اللي محتاجه. Donc هذاك اللي عنده 6 ملايين وهذاك اللي عنده 2 مليون يوليو يعيشوا presque la même vie، فهمتني؟ لكن الانسان اللي مش ما فهموش، كي قلت هذاك، كي قلت لمحمود لازم يخلصوا les impôts ولازم يديروا دراهمهم في les banques et tout، قال واش قصدت انايا؟ لان كلش في l'Algérie باطل. Donc الا بغيت تخلص نتايا pour avoir un service، باش الطبيب هذاك يخلص bien، باش donc انا كيما قلت لك، انا نزيد لك دراهم هذوك، نخلص الطبيب bien، on va construire l'hôpital مليح. بصح كاين des gens يخلصوا، كاين des gens يديروا la subvention من الدوله. الناس كاع راهي عايشه les appartements et tout باطل. Donc كاع الناس راهم سراقين، واحد سرق حاجه صغيره، واحد سرق كبير، هذا ما كان. Donc en fin de compte كاع l'Algérie normalement 40 مليون هذوك نرميهم كاع للسجن. Donc pour construire l'État جديد، d'abord il faut voir هذوك الناس اللي راهم في السجن او عندهم دراهم وعندهم des connexions et tout. Donc ما بغاوش la paix، ما بغاوش la stabilité. وزيد الحركة، وزيد الناس من برا، وزيد المغاربية، وزيد رشاد، وزيد كاين groupe تاع des enfants تاع الارهاب، OK، راهم في l'étranger، بصح ام نشطو في les réseaux sociaux. ومن بعد تجيب هذيك زبيدة عسو مع البوشاشي، عندهم هذيك تاع les droits de l'homme، les droits de l'homme على فئة فقط. Les policiers هذوك عندهم les droits de l'homme. لا لا، انت كي تعيط ولا ترميه ولا تضربو مرتو ولا هذاك الانسان اللي راح ي voter ما عندوش les droits هذاك. بركاونا les droits de l'homme عندهم برك. وزيد زيد زيد، منظمة هذا المفقودين هذيك راهي دراهم من المنظمة الصهيونية. انا je suis pas contre، انا راني خلعت من ضربوا هذا، من يجيبوا دراهم ما على بالهمش même pas من يتجاو. C'est interdit, mais l'État algérien سكتي تاي اسمع. Parce que كاع هادوك les 50 000 ولا les 36 000 disparus, la majorité داو دراهم. هي فقط فئة صغيرة ما داتش دراهم، ما بغاوش. C'est des principes. وليدو ما بانش، ما بغاوش يديو l'extrait de naissance هذاك ميت، l'extrait de naissance, l'extrait de décès. الناس كاع داوه ب 200 مليون، 300 مليون كي كانوا دراهم الجزائر سواو. Donc الان كاين فئة ما باش تدي دراهم، وكاين استعمال سياسي لهذه المنظمه، نعرفوهم كاع، وكاين des gens خدمت معاهم، نعرفوهم كاع كيف يستعملوا اشياء، كيما استعملوا الاسلام في السياسه، كيما استعملوا les droits de l'homme في السياسه، كيما استعملوا اي حاجة في السياسه. والان مثلا واحد ضرب policier، عطاو له 4 سنين في الحبس، يماه راهي تبكي، يماه لازم تبكي عليه. بصح le problème شكون اللي وصلوا لهاد la situation؟ هو مثلا ما عنده ني خدمة ولا نقول ما على باليش واش، mais تحريض انت كي توصل تروح لل fourgon هذاك ترمي policier، فهمني؟ Donc ثماني واحد يسقسي السؤال، علاه انا دائما نقول لكم كي يجي l'ordre، الامر من هادوك تاع l'Angleterre ولا من هادوك تاع الماك في فرنسا ولا من اي واحد في la Turquie ولا في مصر ولا في قطر، هو عايش la belle vie، من بعد يقول لك رفد ال slogan هذا، ولادك لازم يديروا هكذا، و les étudiants لازم تروحوا ديروا هكذا. Normalement ثم تغلق هذيك la page فيسبوك ولا تاع يوتيوب ودير شغلك. دير العكس. علاه؟ Parce que ولادو راهم في امان، يحصل واش يحصل في الجزائر. Des gens في les États-Unis, des gens au Canada، كي تقول له هكذا كيغاضوا الحال، يقول لك ولادي ولادي، علاه تهضر على ولادي؟ Non, c'est la vérité. Tu crois انايا مثلا انا راني في les États-Unis مع ولادي، ما يروحوش كاع. Donc يصرا واش يصرا في l'Algérie نفس الشيء. هو راه في l'Angleterre، واحد مثلا خرج هادو les arts تاع l'armée عطاو لهم 20 سنة تاع السجن، هذا الزيتوت عطاو له 20 سنة تاع السجن، ما عنده حتى حاجة يخسرها، فهمتني؟ هادو الناس اللي عطاوهم 15 سنة تاع السجن في البلاد ثاني، كل واحد يخرب المرميطة. كي قلت لكم الحراك هذا معمرة فيه، معمرة فيه، كل واحد عنده نهار وعنده أنيس رحماني بالك يتبع الناس ثم. ويحيى سلال، هذا توفيق، كل واحد عنده des gens داخل، ما يقدروش يتفاهموا بيناتهم، بصح يرموا الناس يخرجوا للطريق. ما كاين حتى واحد او يخرج، تلقى اقلية اللي vraiment انطرد. الواحد الفقير مسكين ما يخرجش هكذا دائما، هذوك خالصين. كي نقول لك خالصين ماشي تعطيهم دراهم دائما، لا لا، انا قلت لكم الفئة الكبيرة c'est des gens. الان عندك 6000 واحد متابعين قضائيا، ما يقدروا يخرجوا من البلاد، ما يقدروا يديروا اي حاجة، متابعين قضائيا 6000 واحد، les impôts ملاير كبيرة. OK واش يديروا؟ اي خلي نرميو هذا للحيط، الدولة هذه ما تسواش نكسروها et tout باش يسمحوا لنا هذوك les impôts. هذه واحد. ثانيا عندك العصابة، ثالثا عندك ال FIS بغاو يوليو، رابعا عندك مثلا des gens تاع الحركة بغاو يوليو. كاع هادوك c'est des possibilités. ها ومن بعد تزيد تجيب des gens مثلا تاع l'ANSEJ، نفس الشيء استعمالهم. ومن بعد تجيب 500,000 personnes متقاعدين الجيش، هذوك ما خذوش الدراهم تاعهم. ها ما يقدروش même pas يروحوا للطبيب العام، c'est des invalides. Au lieu هذيك دير وزارة المجاهدين تبدلها pour les invalides اخويا، لان هذوك عطاو الجسد تاعهم في البلاد، ما داروش حاجة ماشي مليحه. كانوا في البلاد، واحد راح له رجلو، واحد راح له عينيه، واحد راح له يديه. هذوك اولا، ومن بعد انت تشوف au lieu تقول مثلا l'ANSEJ، au lieu تقول لهم خلاص ما نعطيكمش مثلا، نسمح لكم كريدي، لا لا، تجيبوا لهم un investissement à long terme، 5 ans، 10 ans، parce que كي تحل les hôtels، كي تحل ال tourisme، كي تحل les guides touristiques، كي تحل ال transport، كي تحل هادو، ما تعطينيش تقول لك هيا نسمح لك خلاص، لا لا، لان الدراهم هادو اللي يدخلوا لازم انت ت financer d'autres choses هكذا. Donc هما كي يخلصوا تقول له هيا 10 سنين مثلا، l'hôtel هذا يسحق transport، يسحق la marchandise pour les frigos، انت ت organiser كاع هذا، فهمتني؟ ومن بعد هذوك الناس اللي ما يقدروش يخدموا، كي تحل مثلا des centres تاع ال solaire يخدموا ثما، اي كيفاه انت تدخل كاع الناس، لان كل واحد لو كان يشد بلاصتو impossible تلقى واحد في الحراك. هايليك impossible. الناس اللي نضرت، بغات الخدمه، بغات les appartements، تعطي لها les appartements، ما تلقى واحد في الطريق. ولازم انت les appartements مهشين et tout، وعلاه؟ C'est des entrepreneurs algériens اللي بناوهم. ومن بعد يروح واحد يدير هكذا البيطون هذاك يلقاه مغشش، c'est un Algérien اللي غشك ولا لا؟ لا، ماشي الدولة اللي دارت هكذا. لازم هذاك ال technicien contrôle de béton وهذاك l'entrepreneur اللي دار البيطون هذاك، لازم الناس لازم تعصروها. OK، مثلا واش دير؟ نقول لك مثلا l'appartement تاعك هايلك، نعطيك ال numéro تاعك قبل ما يبنى، انت tu vas suivre هذاك les deux هذوك قبل ما يدير حاجة تشوفها. هاي كيفاه نخلقوا des gens civilisés. هذاك l'entrepreneur يدير الخدمة تاعو، هذاك ال technicien يخدم في l'APC يدير الخدمة تاعو، وهذاك ال technicien اللي يخدم في la دايرة ال contrôle technique يدير الخدمة تاعو، وانت en tant que citoyen دير الخدمة تاعك. شكون هو يرمي الزبل من الطاقه؟ شكون اللي يعلق كاع les paraboles؟ شكون اللي راه يدير هذا؟ ماشي الدوله، نتايا. إيه. ومن بعد انا واش خلعني انايا؟ كاين des histoires ما يجيو، لان des sujets مخلطين. Le jour تاع les élections هنايا في les États-Unis، رحت هكذا نشوف، ما كان حتى واحد في الطريق هذاك تاع l'ambassade. لقيت واحد avec des posters هكذا يقول لك لا للانتخابات et tout et tout. بعد سقسيتو، قلت له علاه راك تحبس الناس باش ما يديروش les élections؟ ومن بعد بدا يطيح لي، قال لي انايا كنت في هكذا برك، انا كنت في les États-Unis 40 سنه، نشريك ندير لك. شفتو وين وصل الغباء؟ Au lieu هذا كي كان 40 سنة في امريكان هو اللي ينظر الناس، هو اللي يساعد الناس يشوفوا كيفاش، كيما les gens تاع الهند، les gens تاع la Chine et tout، هما اللي يرفدوا la société تاعهم قبل ما يشوفوا الدوله. ومن بعد نهضروا على ان شاء الله على الناس هادو تاع les autres nationalités كيف يتعاونوا. حنا وين نتعاونوا؟ غير باش نخربوا البلاد. Attention donc، كاين بزاف بزاف الناس اللي راهم بغاو يركبوا الموجه، بغاو يركبوا الموجه. Donc attention، الا vraiment vous voulez un pays prospère، développé، باش ندخلوا للعالم الثالث الاول، لان رانا في العالم الثالث الان، باش ندخلوا للعالم المتقدم سهله، parce que ما عندناش بزاف la population، عندنا بزاف حوايج وين نقدروا ندخلوا. Les langues, le tourisme, le solaire, l'économie, كاين بزاف حوايج. الناس هادو غلقوا لكم المستقبل، قال لك ما كاش مستقبل في البلاد، ما كاش مستقبل. Donc كي تشوف هكذا دائما ما تشوفش الايام السعيده، تشوف غير تعس. علاه هو خرجوه من البلاد ولا هرب؟ لان هادو كاع هربوا في وقت وين كاين الناس تموت، هربوا كاع، عن بالهم خلاص راحت الجزائر. ومن بعد وصلت الربيع العربي، la même chose، راحت الجزائر. على هذا تلقى les démocrates مثلا راحوا مع les islamistes، عن بالهم خلاص كاع البلدان راحت، سقطت كاع، نروحوا مع les islamistes لان عندهم la population. Les islamistes عندهم كمشه، فهمتني؟ عندك 20 مليون، 20 مليون هذا تاع les jeunes، la majorité c'est des filles. Tu crois la fille هذيك حطوها في الدار مسكينه، ما تقرا، ما تتعلم، ما تخرج، ما حتى واحد ما يهدر عليه. عندك 12 مليون وحده ما راهيش مزوجه. شكون واحد، سواء هذوك الارهاب، سواء هذوك الاسلاميين، سواء les démocrates، اللي راه يشوف l'avenir de l'Algérie avec les filles هذوك؟ يقولك 8 مارس هي داخل البيت، حتى واحد ما يشوف هذا. بصح نتايا autant qu'avec un projet de société جديد et tout، تخلق مثلا وين زواج، مثلا اللي تزوج بمرا تعطي له appartement وتعطي له خدماتو، هاي كيفاه ت développer الحال. الناس تتزوج كل moralement، الناس تشري الدار، الناس تخدم، وانت développer بلاد تاعك في امان. حتى واحد ما راحش يشوف هذه. كاين des filles تقدروا ديروا la mécanique، يقدروا ديروا ال solaire، يقدروا يديروا la construction. خرج الناس تشوف بوليسيه، قالك لازم دير اختك للدار، فهمتني؟ هاي اللي كيفاه يحافظوا على الشعب. Donc تهلاو في روحتكم، attention، هادو الناس هادو ما بغاوكمش حاجة مليحه. واش بغاو؟ بغاو la vengeance. لو كان ما عندهمش la vengeance يعطيكم الحقيقة وين وصلت البلدان الاخرى. نقارنوا رواحتنا مثلا la Malaisie ولا سنغافورة ولا كوريا الجنوبيه، شوفوا كيفاه démarr او هذوك الناس. هذوك الناس ما يقدروش يتنفسوا، كي بناو الدولة تاعهم ما قدروش يتنفسوا. C'est un dictateur اللي بنى الدولة هذيك. l'Espagne، le Portugal، هذوك الدول مبنية على la dictature. كي وصلت الناس، وصلت باللي ناضجة ثقافيا وسياسيا، عطاو لهم ال pouvoir. انت ما عندك والو، حليب، الحليب، الحليب ما عندكش. ومن بعد كي تهضر على الحليب يقول كان ministre الدولة وما ادراك ما الدوله، يهضر على الحليب. C'est pas ال ministre هذاك اللي يهضر على الحليب، c'est la situation. هذاك les citoyens هما اللي رجعوا الحليب حاجه، لان c'est un produit quotidien، لازم تشريه، لازم. Bien sûr ال ministre يهضر لك على هذا، والناس ما راهيش تعس روحها. كوش périmé، trafic، اللي يقدر يدير حاجة هكذا، حاجة صغيرة تاع trafic يديرها، ومن بعد كي الدولة تديه للحبس يقول لك الحقره، الحقره، الحقره. فهمت؟ انت تخلق له ديك la concurrence هذيك. ما على باليش الا القران هذا ولا la Bible ولا اي حاجه، الديانات ما قراتكش ما تغش، ما ديرش هذا، ما ديرش هذا. ما على باليش على كل شيء هذا موجود في الجزائر. واحد يدخل المسجد يسرق صباط، الى الامام هذا ما قدرش يوصل الرسالة للناس هادو، كيف انت بغيت الاجيال الاخرى تبني بلد؟ كيفاه؟ Donc تهلاو في رواحتكم، طولت عليكم، mais كاين بزاف بزاف الاشياء بغيت نهضر عليها، بصح الوقت. كاين des gens قال لك كيفاه تقول لهم il faut les écarter sur la scène politique. عندك 30 سنة وما درت والو في البلاد، فهمت؟ وراك تهدر غير تهدر، عندك مثلا عندك البرنامج السياسي وما درت والو، لان هادو كاع les politiciens، هادو كاع les partis politiques نحاربهم كاع. دير des politiciens، des partis politiques اللي vraiment قادرين يشدوا، وما كاش هادي des partis politiques على ايديولوجيات ولا فئوي ولا non. تهدر على الاسلام ينحيك، تهدر على الثقافة ينحيك، تهدر على الامازيغية ينحيك، تهدر على العمال ينحيك. عندك un projet، خير une idéologie اللي ما تضرش بالبلاد، parce que في l'Algérie عندك des chrétiens، عندك des musulmans، عندك الاباضيه، عندك الصوفيه، عندك des الشيعه، عندك كلش. الناس من اللي ما تامنش، خلي كل واحد يعيش حياته، بصح لازم une constitution، لازم un règlement، لازم une loi qui sera respectée par tout le monde. تزغد القزول والحبس هاي لك، لان كي تبدا تخلص tout، كي تشوف باللي الصح ما كانش هادي اسمح لي ولا نجيب هادي ولا نروح نجيب ال permis تاعي نرجع له، parce que علاه الناس les infractions، ومن بعد les infractions هذيك انت عندك معرفه، تروح تخلص الرشوه. شكون جاب الرشوه؟ الناس. كان ما ديرش les infractions، ما ينحيولكش ال permis، ما يكونش المعرفه، ما تخلصش les procès وما توليش هذيك بالمعرفة كلش. هاي لك هنايا اللي بدات. من بعد نوليو نخلصوا البوليسي bien، نخلصوا الجمارك bien، باش ما يديروش la corruption. ومن بعد كي تحكم واحد تقطع له يديه وترميه للسجن، ثم يشوفوا باللي c'est vrai معول، لان القزول il va régler beaucoup de problèmes. الناس les droits de l'homme، هي روح تشوف الامريكا واش les droits de l'homme، روح تشوف l'Europe، ما تقارنش روحك ب la Suisse خمسة تاع الناس ولا ب la Suède خمسة تاع الناس، وخمسة تاع الناس sont éduqués، خرجوا من المسيد أول مرة 4 سنين، كي يخرج من الدار راه prêt. هنايا ترميه، كون عندها 9 ولاد ترميهم من الشارع، خلي الشارع يربيهم. اختونا تهلا في رواحتكم، انا على بالي بلي طولت عليكم، بصح واحدة معمر قلبه. من بعد ان شاء الله تهلا في رواحتكم.